السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تربية الأبناء هي من أعظم المسؤوليات التي تقع على عاتق الوالدين، خاصة عندما يتعلق الأمر بتربية البنات. ولكن قبل أن نبدأ، وإذا كنت مسلما ضع لايك لنصل بهذا الفيديو ل100,000 لايك، واشترك في القناة ليصلك كل فيديو من قناة الحياة علمتني. والآن هيا بنا لننطلق. إن التربية الصحيحة وفقا للشرع الإسلامي لا تقتصر على تعليم الفتاة الأمور الدينية فحسب، بل تشمل أيضا تنمية شخصيتها وتعزيز قيمها الأخلاقية وتزويدها بالمعرفة التي تحتاجها لتكون إنسان فاعل في المجتمع. في هذا المقال أنا أستعرض بعض المبادئ والأساليب التي يمكن أن تساعد الوالدين في تربية بناتهم تربية صحيحة وفقا للشرع الإسلامي. تعزيز الإيمان والعقيدة. من الضروري أن يتم غرس الإيمان في قلب الفتاة منذ الصغر. يجب تعليمها أساسيات العقيدة الإسلامية مثل الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله. يمكن تحقيق ذلك من خلال سرد قراءة القصص القرآنية مع الأطفال مثل قصص الأنبياء لتعزيز الإيمان. تلاوة القرآن. تشجيع الفتاة على حفظ وتلاوة القرآن الكريم، مما يساعد في بناء علاقة قوية مع كتاب الله. القدوة الحسنة. تعتبر الأسرة هي النموذج الأول الذي تتعلم منه الفتاة، لذلك يجب على الوالدين أن يكونوا قدوة حسنة في سلوكياتهم وأخلاقهم. يمكن أن يتضمن ذلك السلوكيات اليومية، الالتزام بالصلاة والصدق والأمانة في المعاملات والتعامل مع الآخرين. تعليم الفتاة كيفية التعامل بلطف واحترام مع الآخرين. التعليم والمعرفة. تعتبر المعرفة من أهم جوانب التربية. يجب تشجيع البنات على التعليم والمشاركة في الأنشطة الثقافية والعلمية. هذا يمكن تحقيق ذلك من خلال التعليم النظامي، دعم الفتاة في دراستها ومساعدتها على تحقيق أهدافها. الأكاديمية. التعليم غير الرسمي. تشجيعها على قراءة الكتب وحضور الدروس والمحاضرات. تعزيز القيم الأخلاقية. تربية الفتاة على القيم الأخلاقية السليمة أمر بالغ الأهمية. يجب تعليمها أهمية الأخلاق مثل الصدق. تعزيز قيمة الصدق في الحديث والأفعال. التسامح. تعليم الفتاة قيمة التسامح والرحمة اتجاه الآخرين. تنمية المهارات الاجتماعية. تطوير المهارات الاجتماعية للفتاة يساعدها على التفاعل بشكل إيجابي مع المجتمع. يمكن تحقيق ذلك من خلال الأنشطة الاجتماعية. تشجيع الفتاة على المشاركة في الأنشطة الجماعية مثل الفرق الرياضية أو الأنشطة التطوعية. تعليم مهارات التواصل. تعليمها كيفية التعبير عن آرائها بوضوح واحترام. سادسا، تعزيز الاستقلالية. من المهم تعليم الفتاة كيف تكون مستقلة وتعتمد على نفسها. يمكن تحقيق ذلك من خلال تحديد المسؤوليات. منح الفتاة مسؤوليات منزلية تناسب عمرها لتعليمها. الاعتماد على النفس. تشجيع اتخاذ القرار. منحها الفرصة لاتخاذ قرارات بسيطة لتعزيز ثقتها بنفسها. الحوار والتواصل. فتح قنوات الحوار مع الفتاة يعزز من ثقتها ويفتح المجال لتبادل الأفكار والمشاعر. يجب على الوالدين الاستماع الجيد. منح الفتاة الفرصة للتعبير عن أفكارها ومشاعرها. تقديم المشورة. توجيهها براحة دون فرض الآراء. التربية على المحبة والرحمة. من المهم أن يشعر الأبناء بالأمان والمحبة في بيئتهم. يمكن تحقيق ذلك من خلال عبارات الإيجابية. استخدام كلمات مشجعة ومحفزة. الاهتمام العاطفي. تخصيص وقت للعب والتفاعل الإيجابي. توجيهها نحو المستقبل. توجيه الفتاة نحو الأهداف المستقبلية يساعدها في وضع خطة لحياتها. يمكن تحقيق ذلك من خلال تحديد الأهداف. مساعدتها على تحديد أهداف شخصية وأكاديمية. التخطيط. تعليمها كيفية وضع خطة لتحقيق هذه الأهداف. الالتزام. بالشرع يجب أن تكون جميع جوانب التربية متوافقة مع تعليم الإسلام. يتضمن ذلك تعليمها الحلال والحرام. توضيح الأمور التي يجب تجنبها وفقا للشريعة. عن تشجيع الطاعات. تعزيز العبادات والأعمال الصالحة. وختاما، إن تربية الفتاة تربية صحيحة وفقا للشرع الإسلامي تتطلب جهودا متواصلة من الوالدين، بدسها تثمر عن بناء شخصيات قوية ومؤثرة في المجتمع من خلال تعزيز القيم الدينية والأخلاقية وتطوير المهارات التعليمية والاجتماعية. يمكن إعداد الفتاة لتكون فردا فاعلا ومؤثرا في المجتمع، مما يسهم في بناء مجتمع متماسك ومزدهر. إذا شاهدت الفيديو للنهاية، أضع تعليق بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تبخل بالاشتراك في القناة.